ودابا ملي كيجي عندك العام يقول لك انا ما نمشيش، ما نسافرش. واحد العام وقع معايا انا فريق الوداد، وتقول لي انا ما غنمشيش لهاد المدينه، ما نمشيش هنايا، ما نديرش هنايا. كيفاش انت بغيتي جمهور الوداد يمكن كيتسنى، يمكن جمهور الوداد كيتسنى في هذه المباراة ديال الامس يشوف تغييرات، حيت على الاقل بغيتي تبرد كي كنقولوا حنا بهذا المصطلح الغديد ديال هذا الجمهور الوداد. كناخذ انا مسؤولية، وعلى الاقل كندير واحد 3 ولا 4 ولا 5 ديال les changements باش كنبين لهذوك الناس بانه راه je suis responsable، وحنا راه بغينا نديرو ونديرو. لا، راه كانت l'effectif هو ما كاينش شي. انا عندي واحد العام، ما تتفق معايا لا انت ولا الناس اللي كيسمعوا ليا، اللي منذ مده صراحة هو كيبان بانه يعني بحال ما انا كيجيني ما كيتهاونش، داكشي اللي عنده كيدير، هو داك الناصي. بان لي البارح تقريبا في كاع les coups اللي كاينين هو حاضر. le seul اللي تصور معايا كاين 3 ولا 4 في l'attaque بحال هوايا، كنظن بان تقدر دير la différence.